أيها المستمعون الكرام، كما أنتم تعلمون جيدا أن اللغة العربية تعد من أهم اللغات في العالم، وهي تفوق على سائر اللغات لأنها هي لغة القرآن ولغة الحديث ولغة أهل الجنان ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فلهذا الآن أقدم إليكم الأخ محمد أحمد الله، فالتمس منه أن يأتي المنصة ويخطب خطبة عربية حول موضوع الحضارة المادية والإسلام، فليتفضل مشكورا. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. صلاة الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وضيوف الكرام والعلماء الأجلاء والعامة من المسلمين، أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة المادية المعاصرة والإسلام. يا إخواني في الدين، إن الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية. حضارتان تختلفان، إنهما تتضادان كل التضاد، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. يا إخواني، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، تخلو عن البثاء، إنها تخلو عن المثل العالية الإنسانية، تخلو عن الفضائل والقيم البشرية، تخلو عن المحامد الفائقة، إنها تهذب الظاهر وتسود الباطن، إنها تزخرف الحياة الجماعية وتخرب الحياة الفردية، إنها خداعة لماعة، غرارة مكارة، خلابة فتانة، جذابة براكة. فيا أسفا أسفا على المخدوعين المفتونين ببركها والمسرعين وراءها، فيهين هولها التائهون ويضلون عن سواء السبيل. إنها تتأسس على الهرس والشراسة، تتأسس على المصالح النفسية، إنها رزيلة خسيسة لعيمة، إنها شريرة حقيرة، إنها في طبعها قرد خاسع، في هرسها كلب لاحظ، في نقمها إبل فاتق، في غريزتها أقرب وأشبه بالحيوان الذي لا يعرف إلا البطن والفرج، في مزاجها التأنس والتخنس. يا ضملائي، لها دعاوي فاخرة ومفاخر باهزة في تنسيق المدنية وابتكار المبتكرات العجيبة واختلاق الفنون اللطيفة وافتنان البناعات الضخمة نعم، إنها اخترعت وابتكرت، إنها أحدثت وأغربت، إنها فننت ولونت، لكنها خلفت الإنسانية وشرافتها، إنها سلبت الإنسانية أمنها وسكونها، إنها وحشت الإنسانية وغرائزها وطباعها. فالعالم كله يتأجج بيتون من الشقاء والحرمان، وسحابة الظلم والعدوان تتغيم على أنحاء العالم كلها شرقا وغربا، وتلفظ الإنسانية في ظليلها خلقا وضنكا. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنقا. يا أيها الناس، لا تقوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام ينور القلوب، إلى نظام يثقف العقول، إلى نظام يشرف الخلق، إلى نظام لا عوج فيه ولا خلل، إلى نظام يقوم على العدل والإنصاف، يقوم على الرحمة والصداقة، يقوم على العفو والحلم، يقوم على الكرامة والشرافة. يا إخواني،
إنه دين الفطرة فطرة الله التي فطر الناس عليها. إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار. إن الدين عند الله إسلام. إنه دين يتم نوره. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دين يخرج من الظلمات إلى النور. دين عاتر يتعطر به النفوس ويتلذذ به القلوب ويتكيف به العقول، وهو رسالة إلى الناس كافة. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونظيرا. فينبغي للإنسانية أن تعتنق هذا الدين القويم ليكون لها الفضاء أولا وآخرا. وأكتفي في هذه المناسبة بهذه الكلمة انتماء إلى الرسول العالمي الأخير صلى الله عليه وسلم، وحبا له وتفكيرا له بنفوسنا وأرواحنا وتعظيما لصحابته الميامين. माशाअल्लाह, ये थे मोहम्मद अहमदुल्लाह सल्लल्लाहु जो हमारे सामने अरबी ज़ुबान में तकरीर पेश फरमा रहे थे।